بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الخوف. فقال يا فاطمة ائتي بالكساء اليماني فغطيني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأن البدر في تمام وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدها الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني. وخرج فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله أتعذرني أن أدخل معك تحت الكساء؟ قال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدها الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وقبض فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فنزل الحسين نحو الكساء فقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتعظمني أن أدخل معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ومع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله أتعذرني أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصفي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتعذرني أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال عليك السلام
جميعا تحت الكساء أخذ أمير رسول الله بطرف الكساء وهما بيد اليمنى إلى السماء فقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحرمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن صالحهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنه مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله تعالى يا ملائكتي ويا سكان السماوات لما خلق السماء مبنيا والأرض مدحية والقمر منيرا ولا الشمس مضية ولا القمر يكون ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي يا رب وما تحت الكساء؟ فقال عز وجل أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة هم فاطمة الزهراء وأبوها المصطفى وبعدها المرتضى وبنوها الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. فقال جبرائيل يا رب أتعظم لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم صالحا؟ وقال الله تعالى قد أذنتنا فهبط من جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يكرم السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني خلقت السماء مبنيا والأرض مدحيا ولا قمر منيرا ولا الشمس مضية ولا قمر يكون ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد عدلني أدخل معكم فهل تعذرني يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليه السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد عذبتنا. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صل على محمد. فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني عن الجلوس على تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا
واصطفى بالرسالة التي ما ذكر خبرنا هذا في محفل بمحافل أهل الآن وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذا الله يفضنا وفاض شيعتنا ورب الكعبة. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وآله: يا علي يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهمومون إلا وفرج الله هما، ولا مهمومون إلا وكشف الله هما، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه